لك بحياتك مانك شاغله بالمكدوس. لا ايوه، شلون بحياتي ماني شاغله بالمكدوس؟ إيه من طول عمري وانا بساعد امي بحشي المكدوس. ايه واضح، شوفي شلون مقلعط قلعطه، بعدين نظفيها منيح للمكدوسايه قبل ما تعطيني اياها، هلكت وانا عم نظف من وراكم. يو شفناكي فوق وشفناكي تحت. انا شلون شايفه شغلي لطفيه خانم؟ ورجيني لشوف. لا انتي ما بكي شي شاطرة، بس فايزه انا امي ما بتحط توم للمكدوس. ايه مو طيب المكدوس بلا توم، مو هيك هدى؟ مزبوط كلامها لفايزه. إيه لا ستي، لا انتي ولا هي بتفهموا بالمكدوس، انا عم قلكم بلا توم يعني بلا توم. لك يا لطفيه يا عيني، في ناس بيساووه بتوم وفي ناس بيساووه بلا توم، إيه شبك ما انت العتيقة. شو قصدك يعني؟ سمعانه سمعانه شو عم تحكي معي مقصوفه الرقبة؟ لك ما قصدها شيء، قصدها انه انت الاصل، ليش وقفتي لعند قراشه؟ اختي انا هيك الله خلقني، ما بحب الزاحله بنوم. إيه شبك شو حكينا معك؟ شو حكيتي معي؟ نسيتي هلا قلتي لي العتيقة شبك؟ لك حاشة خانم شبك؟ لا لا.